Bonjour Safani, ça va bien aujourd'hui؟ اليوم زينين شلونكم؟ بنتذكر اليوم فد verb حتى نبدي من عنده نشرح الموضوع. verb s'appeler. Que signifie s'appeler؟ معناته يسمى أني اسمي، يعني في الشيء أني اسم مالتي ينعكس علي أني. اسمش انتي، اسمكم، اسمنا كل احنا أو اسمهم أو اسمهم أو اسمهن واسمهم وإلى آخره. كان هيجي ينكتب الverb s'appeler يسمى، يعني اسمي مالتي ينعكس علي أني. زين هذا من الverb يا جروب دو بروميير جروب، المجموعة الأولى. وكان يكون مثلا نسميه je m'appelle, tu t'appelles, il elle s'appelle, nous nous appelons, vous vous appelez, il elle s'appelle. بس أني لحد هسه مدى أعرف شنو هاي المامات والتوتات والسسات والهاي شنو هذولا نسميهم الضمائر الانعكاسية. أو في الدقيقة شلون أعرف هذا الفيرب انعكاسي يختلف عن باقي الأفعال؟ يختلف إنه بس تشوفين هنا هاي طبعا هنا مختصرها لأن أكو فويل وهي بالأصل قبل الفعل راح يكون عندك قبل الفيرب، فأعرف إنه هذا الفيرب انعكاسي. إذا كان انعكاسي شنو معناتها؟ إيش راح أسوي؟ هذا اللي هنا الضمير الانعكاسي راح يتصرف ويا من؟ ويا الفاعل، ويا الج. هذا شنو حيصير؟ يصير جو مابيل. زين هنا شي صار مابيل، اوكي، لانه هنا اكو فويل جو مابيل. تو اوكي، السو شو يصير وياها؟ صار تو. هنا طبعا البوستخوف ليش ماما؟ على مود اكو فويل. تو تابيل، إلى سابيل، نفس هذول اثنيناتهم ياخذون سابيل. وتشوفين هنا الكونجيجيزون مالته التصريف هو مال المجموعة الأولى. ويا النو هذا السو شنو حيصير؟ نو زابلون. ويا الفو السو شنو حصير فو زابلي. elle pluriel se s'appelle, il s'appelle و elle s'appelle. زين فتبقى نفس الشيء هنا هنا بوستخوف. لعد الموضوع حيكون اسم اليوم le verbe pronominaux. que signifie le verbe pronominaux؟ الأفعال الانعكاسية، وهي تعني إن الفعل ينعكس على نفسه. ناخذ مثلا مثال verb s'amuser. شو معناته s'amuser؟ يتسلى وحدها. بس من يصير s'amuser يعني أني أسلي نفسي، أنت تسلي نفسك، إحنا نسلي نفسنا، أوكي. يقول لكن إذا كان انعكاسي حيث يتغير معناه ويكون أنا أسلي نفسي وإحنا نسلي نفسنا وتسلي نفسك والى آخره. ولكن كيفية صياغته، يعني شلون أسوي؟ يقول حيث إنه يختلف عن الفعل الاعتيادي، حيث إنه بالمصدر. ماما بالمصدر شنو معنى المصدر؟ يعني بعدني الفيرب ما مصرفته. يحتوي على الضمير سو. هذا الضمير سو شنو اسمه بالفرنسي؟ اسمه برونوم. برونوم مثلكم بالإنجليزي. برونوم شنو معناته؟ ضمير. برونومينال يعني ضمير انعكاسي. مثل عندنا يا فيرب سولافي، ساميوزي، سولافي، سوبروموني. خلينا نشوف المعنى. سولافي ينهض، ساميوزي يتسلى، سولافي شو معناته؟ يغسل، سوبروموني يتنزه. ذول الأفعال عرفت انعكاسيين لأن سبق كل فيرب برونومينال. زين وعند التصريف حيث إنه الضمير الانعكاسي يتصرف avec le sujet مع الفاعل. زين خلينا نشوف الفوائد مالتي شنو. مثلا example je, te, il, elle, nous, vous, il, elle pluriel. هذا من هو الفاعل. زين verb s'appeler هذا الفيرب هنا بقى هنا السو تصرفت كلهم ويا من avec الفاعل. خل أشوف شنو هنا الج شنو الضمير اللي باقي السوجي هاي الجهة الجدول، والبرونوم شلون يتصرف وياه. الج شنو ضمير الانعكاسي؟ م. تو il elle se. ارجع هنا هم الفاعل. النو من اصرف وياه ضمير انعكاسي شي يصير؟ نو. والفو فو. il elle بلوريال كفاعل، اوكي. هذا السوجي اللي احكي عنه البرونوم مالته شنو هو؟ سو. اخذ verb se coucher. اعرف انه هذا الفيرب يعني ينام، اوكي، وهذا الفيرب اصلا معناته انعكاسي برونومينال دا اشوفه je me couche. طبعا اذا اختار لكم افعال ماما من بروميير جروب من المجموعه الاولى حتى تشوفين سهل. te couches، il elle se couche، nous couchons، vous couchez، il elle se couche. بنات من احنا ننام نخفى من احنا حد يعني اني انيم نفسي يعني عيوني هي تنسد من وحده ينعكس الفيرب على روحي. زين ناخذ همينه فد مثال ثاني.
يقول عندنا verb اسمه se réveiller. Que signifie se réveiller؟ réveiller معناتها ينهض. هم مجموعة ولا بدو بخمية جروب، خل أصرفه. يقول exemple je me réveille à 7 heures. Que signifie je me réveille à 7 heures؟ يعني أني بنات من أقعد، أني أقعد، تقعد عقلي يقعد، عيوني تنفتح، مو أنا دا ينعكس على نفسي. je me réveille à 7 heures دا أقعد الساعة 7. هذا فيرب غيفيي المجموعة الأولى صار جو غيفي، بس بما أنه أكو السو صرفتها فراح تصير جو مو غيفي. زين أريد أسوي بالنفي. إذا نتذكر النفي شلون أسوي بالنفي؟ تصير باعي أدوات النفي تخلين الفاعل، تخلين الن والبا. ايش راح يصير ببطنهم؟ أنا اللي أعرفه تكون قبل بس الفعل، بس هنا راح طبعا الفيرب ياخذ ويا صديقة اللي هو ضمير انعكاسي وين ما يروح، فصارت بين أدوات النفي النو والبا الضمير والفيرب. جو ne me réveille pas à 7 heures. أصلا أنا ما أقعد الساعة بالسبعة. زين خلينا نشوف هذا فعل عادي. je vais à l'école à 8 heures. أنا دا أروح للمدرسة من الفيرب aller إذا تتذكرون فعل المجموعة الأولى، بس هو من الأفعال الشاذة. je vais à l'école à 8 heures. أصلا دا أروح للمدرسة الساعة 8. أتذكر من كنت أنفي أحط أدوات النفي ورا الفاعل، أحط ج ن والبا. je ne vais pas à 8 heures. أصلا أنا ما أروح المدرسة الساعة 8. إذا خليت بس الفيرب، بس هنا شنو اختلف؟ خليت هنا عندنا ضمير انعكاسي بيسبق الفيرب. nous reposons toujours. يعني إحنا من verb se reposer. que signifie reposer؟ معناته يرتاح. ويا نو بأرد أصرفه شلون يصير؟ nous reposons toujours. هذا النون فاعل والغوبوزون هنا أنا صرفته ويا الفاعل صار غوبوزون، بس هذا النون شنو ماما؟ ضمير انعكاسي. nous reposons toujours. زين أريد أسويها بالنفي. طبعا خليت الفاعل غير، عندنا النو والبا دوات النفي. شي يكون بيناتهم؟ أجيب الفيرب خليته هنا ويا صديقة اللي أبد ما يفترق عنا. nous ne reposons pas. نحن لن نرتاح دائما. بس هنا توجور طبعا. اوكي هاي بيها فشي بعدين اقول لكم عليها. se promener. que signifie se promener؟ معناته يتنزه ويرتاح. هذا أنا عرفته. أكون هنا عندنا سو، هذا ضمير انعكاسي pronominal. زين je me promène. اوكي ليش صار je me promène؟ je promène أنا أعرف بس هيجي، بس هذا لأنه الضمير الانعكاسي صار م تصرف ويا الج. tu te promènes. أنا أعرف tu promènes. هذا tu من إجي لأنه السو من تتصرف ويا tu تعطيني tu te promènes. il se promène. nous nous promenons. vous vous promenez. il promène. il se promène. سوري. هسه هنا عندنا مين تتكون الجملة الفرنسية. هنا عندنا السوجي الفاعل، هنا عندي الضمير باي سوجي فاعل، وهنا عندي هذا كله فعل، كله verb. اوكي الفيرب هنا بالبرونوم برونومينال حيتقسم الى برونوم الضمير زائد الفعل الاصلي. زين هاي هسه كلها اريد اسوي بالنفي. شلون يصير نفي؟ طبعا تنزلين الفاعل وراها اداة النفي النو، وعندي أداة النفي البا اللي ينحصر بين النو والبا الفيرب، واللي يجيب وياه صديقة اللي هو شنو للضمير البرونوم برونومينال. je ne me promène pas. tu ne te promènes pas. elle ne se promène pas. nous ne promenons pas. vous ne promenez pas. elle ne se promène pas.